السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي طلاب Primary 6. أهلا وسهلا بكم with you Mr. Mohamed El-Nady. Today إن شاء الله we'll complete revision the second part. لو لسه ما شفتش part 1 ارجع تاني الفيديو شوف أول revision مهم جدا. في questions مهمة جدا جدا جدا. بيجيلنا صحيح في choose the correct answer، ممكن تجيلنا questions في أي حاجة تانية غير choose، يعني مش لازم يديك اللي choose تعرف تحل ال questions. ارجع للفيديو تاني عشان تراجع part 1. بعد ما تخلصوا تعالى معانا بارت 2 عشان بارت 2 في افكار تانية مختلفة غير كمان فكرة اللي تشوز واسئلة تانية مختلفة. يلا بينا. The next question here we have we start with complete. complete يا ولاد question ضمن الكويستشنز المطروحة اللي ممكن تجينا في الاكزام غير choose the correct answer. طبعا ممكن تبقى زي اللي choose انه يجي لك نفس السؤال اللي choose اللي خدناه في بارت 1 بس من غير choices خالص وانت بتبدأ تعمل الستبس بتاعتك وتطلع الانسر. فلو انا معايا بيقول لك find the LCM of 5 and 7. ركز ال5 وال7 التو نمبرز دولت are prime numbers. عرفنا من الفيديو الاولاني البرايم نمبرز عندنا اللي هم كانوا 2 3 5 7 11 13 and so on. البرايم نمبرز دولت اللي هم التو نمبرز او النمبرز عندك have only a two different factors. So any number has only two different factors. It's called prime number. So the prime number عندنا هنا ال5 وال7 دول prime number. فلما احب اجيب ال LCM بينهم فبقول له على طول تبقى equals 5 times 7 اللي هي تطلع معانا equals 35. تطلع معانا equals ايه؟ 35. طيب مين هو الكومن فاكتور اوف all number؟ النمبر اللي بيكون فاكتور في اي نمبر، يعني قلت لك هات لي الفاكتورز بتاعتهم لازم بلاقي النمبر ده موجود عنده دايما. مين هو؟ اللي هو ال1. ركز بقى في التو نوتس دول ان الكومن فاكتور for all number is 1 but the common multiple هو مين؟ هو الزيرو. يبقى الكومن فاكتور is 1 but the common multiple is 0. In the opposite figure لو انا قلت لك هنا هات the greatest common factor، احنا عرفنا من الكويستشن دوت ان ال greatest common factor بيكون ايه؟ بيكون دايما النمبر in the middle اللي هو مين؟ اللي هو ال2. اللي هو مين؟ ال2. طيب the next question the divisor. رجعت معاك في الفيديو الفيرست فيديو قلت لك معاك ان الفيرست نمبر ده بنسميه dividend، the second number it's called the divisor، the third number it's called the quotient. it's called the a quotient. لو في remainder number يبقى النمبر اللي هيجي بعد الريميندر هو ده الريميندر بتاعنا. طيب مين هو الديفايزر؟ الديفايزر عندنا اللي هو مين؟ اللي هو 52. The next question لو انا معايا 6 bracket 7 plus 9 equals 42 ده محتاج مني ايه؟ بعمل distributive اللي هي 6 times 7 and 6 times 9. 6 times 7 it's 42 and 6 times 9 equals what؟ هقول له كده equals 54. The next one 5 times 3 plus 5 times 7 equal 5 by what؟ يبقى احنا هناخد من هنا ومن هنا ال 5 as a greatest common factor. When we take 5 from here remainder is 3 and when we take 5 from here so remainder is 7. The next one the common multiple of all number is مين هو ال common multiple of all number؟ على طول هيكون مين؟ 0. The next question طب يا مستر لو حبينا نجيب ال least common multiple of 5 and 10، لو حبينا نجيب ال least common multiple of 5 and 10 فبقول له سهله خالص. احنا عندنا ال 5 لو جينا شفناها هنلاقي هي بس 5 زي ما هي لان هي ايه؟ prime number. طيب لو رحنا نجيب لل 10 البرايم نمبرز بتاعتها تطلع مين ومين؟ اللي يطلع معانا 2 وال 5. يعني لو رحنا عملناهم جوه الفين دايجرام هنلاقي نفسنا بنكتب ال5 هنا وهنا ال2 اللي هو النمبر تبع ال10 وهنا مش بنكتب حد خالص. مين هو الليست كومن مالتيبل ناو؟ ان هو بعمل مالتيبلاي للنمبرز اللي جوه الفين دايجرام اللي هي فين 5 times 2 equals 10. The next 5 minus 2 third 5 minus 2 third. طيب عشان نعمل السبتراكشن لازم يكون معانا ايه؟ قال لي بص يا مستر عشان نعمل سبتراكشن لازم يكونوا هما الاثنين عندهم same denominator. فقال لي طيب بص بقى ال 5 would change into 4 and 3 over 3. ليه يا مستر؟ لان 3 over 3 يعني 1. 3 over 3 equal ايه؟ 1. 1 و 4 ترجع 5 تاني زي ما كانت صح كده؟ طيب يبقى كاني خدت بورو from 5 1 وخليناها 4 وال1 دخلناها 3 over 3. طب اشمعنى 3 over 3؟ عشان الفراكشن هنا في ايه؟ في 3. تمام. ويلا بينا نعمل subtraction عادي خالص. 3 minus 1 equals 2 وال3 في الدينومينيتور at the same و4 minus 2 equals 2. So the answer it will be 2 and 2 third. The next one 4 1 over 7 plus 2 and a half.
طيب عشان نعمل دولت بلس لازم اعمل ايه يا مستر؟ لازم نخليهم الاول same denominator. طيب وازاي ده هنخليه يا مستر same denominator؟ فبقول له سهله خالص، هنا 7 وهنا 2 يبقى هنا نعمل by 2 up and down and here we will do by 7 up and down. يبقى الكويستشن اتغير معانا بقى اسمه ايه؟ 4 2 over 14 plus 2 and 7 over 14. It will be 4 plus 2 equals 6. 2 plus 7 equals 9 over 14. So the answer it will be 6 and 9 over 14. The next one. If you have 60 plus 90 equals 30 multiplying by what? طيب عشان نجيبها بنعمل ايه؟ زي ما اتفقنا بنعمل divide by 36 divided 30 equals، برافو عليكم، equals 2. طب 90 divided 30 equals 3. So the answer inside it will be 2 plus 3. The next one. 2 and 1 over 5 minus 1 and a half. وعشان نعرف نعمل subtraction لازم اعمل ايه الاول؟ لازم نخليهم ايه؟ same denominator. او واحد تاني ممكن يقول لي لا يا مستر انا ممكن كمان عشان اخليهم same denominator it's okay، وممكن كمان نغير الميكسد نمبر نخليه fraction. اقول له اوكي كمان تقدر تغير الميكسد نمبر تخليه fraction عادي جدا اهو. ازاي؟ اقول له كده 2 by 5 10 plus 1 it's 11. So the question it will be 11 over 5 minus 1 by 2 it's 2 plus 1 it will be 3. So it will be 3 over 2. And the up and down we will do here by 2 and we will do here by 5. So it will be 11 by 2 22 over 10 minus 15 over 10. يلا بينا نعمل subtraction the same 10 and the 22 minus 15 equals 7. So the answer it will be 7 over 10. The smallest non-negative integer. non-negative، خلي بالك كلمة non-negative و non-positive وانت مغمض عينك بتكتبهم 0. non-negative و non-positive على طول بيطلع معانا مين؟ 0. smallest non-negative او greatest non-positive يبقى دايما هيطلع معانا مين؟ 0. لان non-negative اللي هو النمبر اللي ما يكونش نيجاتيف، فاللي مش نيجاتيف هم مين؟ هم الزيرو والبوزيتيف نمبر، فاصغر واحد فيهم هيكون الزيرو. طب لو greatest non-positive يعني اكبر نمبر ما يكونش بوزيتيف اللي هو الزيرو برضو، والنيجاتيف نمبرز يبقى اكبر واحد فيهم هيكون مين؟ هيكون برضو هو الزيرو. يبقى النوتس ديت it's very important. طيب the greatest common factor of 4 and 8. طيب احنا عارفين ان ال4 عندنا هي 2 times 2 وال8 عندنا هي 2 times 2 times 2. right. يبقى greatest common factor that's the repeated number it's 2 and another 2. So 2 by 2 it will be 4. The number of integers between -2 and 3. Number of integer يعني في how many integers between them. ركز بقى لما اقول لك the integer between -2 and 3 فتقول لي والله -1 0 1 2 اي واحده فيهم. لكن لما اقول لك the number of integer يعني عاوز اعد فيه كام نمبر integer ما بين -2 و 3. طيب between -2 and 3 between them -1 0 1 2. So how many integer between them؟ يطلعوا 4 integers. The next, the opposite of 0 is 0. The opposite of 0 is 0. طيب in the opposite number line the integer which represents a مين النمبر اللي تبع ايه هنا؟ نيجاتيف، هنا 2 1 0 -1 -2 -3. So the number represent a it's -3. The opposite of this absolute value، خلي بالك ان الابسوليوت فاليو دوت بيخلي النمبر زي ما هو بالبوزيتيف، وانا عشان اجيب الاوبوزيت يبقى يتغير يبقى يكون نيجاتيف. The next question. If absolute value of x equals 4، يا ترى الاكس هنا هتكون بكام؟ بقول له حاجه من الاثنين، يا 4 or -4، لان النمبر inside the absolute value، النمبر لما يكون جوه الابسوليوت فاليو ممكن يكون بوزيتيف وممكن يكون ايه؟ نيجاتيف. The smallest counting number. مين أصغر counting number عندنا؟ خلي بالك إن counting start with 1 and natural start with 0. يبقى counting start with 1 and natural start with 0. The number of integers between -4 and 0. طب -4 -3 -2 -1 0. طيب the number of integers يعني في how many integers between them؟ أقول ما بين -4 وال0 في عندنا بس إيه؟
3 integers. يبقى خلي بالك حبيبي من الكويستشن the number of integers ان هو يقول لك ايه the integer between. لو قال لك the integer between يبقى هتقول له يا نيجاتيف 3 or نيجاتيف 2 or نيجاتيف 1. لكن بيقول لك the number of integer يعني بيسألك عددهم كام نمبر موجودين عندك فتقول له ان هم ايه 3 numbers. Negative 2 absolute it will be 2 times by 0 equals 0. يلا بينا نعمل الديفايد 15,015 divided by 15. 15,000 0 15 divided 15. 15 divided 15 equals 1. 15 minus 0. يلا بينا ننزل الزيرو. قال لي ينفع اعمل لها ديفايد 15؟ قال لي لا. يبقى نعمل فوق 0 and put 1. طب بعد ما نزلنا ال 1 ينفع نعمل 1 divided 15؟ also no ما تنفعش لان 1 اصغر من 15 فبنعمل 0 كمان. اول ما اقول impossible يبقى لازم نكتب فوق 0 وننزل كمان 5. so 15 divided 15 equals 1. so the answer it will be 1001. The next question. In the opposite figure the greatest common factor. يا ترى مين ال greatest common factor؟ سهل يا مستر، قلنا دايما ال greatest common factor بيكون the number in the middle اللي هو مين؟ ال 2. طب the constant in the expression 3y plus 2x minus 5 الكونستانت عندنا هيكون مين؟ اللي هو النمبر اللي واقف لوحده خالص يا مستر هنا اللي هو مين؟ اللي هو minus 5. The number of terms of the expression في how many terms هنا يا ولاد؟ طالما في 1 plus in the middle يبقى في term قبليها و term بعديها so you have 2 terms. The verbal expression for 2m minus 7 مين هو بقى ال verbal expression هنا؟ فبقول له ال verbal expression نقدر نكتبه كده مثلا نقول له ايه؟ twice a number. ممكن نقول له ايه؟ subtracted by 7 or minus 7 عادي جدا اقول له كده subtracted by 7 or decreased by 7. كل دي answers تنفع معانا. طيب the number of integers between 4 and its opposite. خلي بالك انا عايز اجيب ال number of integer يعني في how many integer between them. فادي ال 4 وادي ال negative 4 اللي هو الopposite ما بينهم مين؟ 3 2 1 0 negative 1 negative 2 negative 3. how many numbers؟ 1 2 3 4 5 6 7. يبقى خلي بالك هنا سألني how many numbers between them. في question خدناه في البارت اللي فات كنا بنقول لك ايه the difference between 4 and negative 4. difference تختلف بقى. difference يبقى we count the distance اللي هو كأني بعمل subtract ما بينهم تبقى 4 minus negative 4 equals 8 اللي هما 1 2 3 4 5 6 7 8 اللي هي الديستانس اللي ما بينهم. لكن how many number between them يبقى انا بعد النمبرز بالظبط زي ما هما. The algebraic expression for a number less 7. number less 7. طب دي نكتبها ازاي يا مستر؟ a number less 7. فبقول والله يا مستر سهلة جدا هنكتب اي نمبر عندنا less 7. نمبر نسميه m نسميه x نسميه y less 7. طيب تمام. 4 plus 7 equals 11 يعني احنا عارفين الابسولوت فاليو بتضيع الايه؟ النيجاتيف. طيب Rami works x hour daily. Then the algebraic expression for the number of worked hours monthly. احنا هنا بنعتد ان المانث دايما بيكون 30 days ما احنا عارفين في مانث بتكون 31 ومانث 28 او 29 لكن احنا بنقول ايه؟ بنشتغل دايما ان هو 30. فلو انا معايا بيقبض كل يوم x hours او بيشتغل x hours daily يبقى في المانث اشتغل قد ايه؟ فبقول له he works 30x. The next 13 minus 7 plus 2 power 3 times 3 power of 2. طيب ازاي يا مستر مطلع الانسر دي؟ فبقول له انسر سهله جدا. كل اللي انا بعمله فيها اول حاجه نعمل الايه؟ بنعمل الباور الاول اللي هي الاندسيز اللي هي الاوردرز بتاعتنا. طيب يبقى 13 minus 7 at the same. يلا بنعملها بره اهو. 13 minus 7 plus 2 power of 3 it's 8 times 3 power of 2 it's 9. Then يلا بينا نعمل ايه؟ بعد كده المالتيبليكيشن يبقى 3 minus 7 and 8 by 9 equals 72. Then يلا بينا نعمل subtraction الأول. 13 minus 7 equals 6 and 6 plus 72 equals 78. The two like algebraic term. مين الالجبريك term؟ تاني حبايبي الالجبريك term بنقول عليهم اللي هم بيكونوا عندهم نفس اللتر
او ما عندهمش letters، حاجه من الاثنين، يكون عندهم نفس الليترز او يكون numbers عندك ما يكونش جنبها اي letters خالص. زي مين؟ زي ال5 وال7 سكوير. فبقول له كده two algebraic terms هنا ال5 and 7 square. The next the best subset for the number 0. يا ترى الزيرو دي تبع الكاونتنج؟ لا، الكاونتنج start with 1. يبقى the best subset for 0 it's natural number. It's a natural number. The next 5 squared. طب how can we write 5 squared? So it's a 5 squared, 5 power of 2. It's easy. طيب the greatest common factor of 12 and 9. ازاي بقى نجيب greatest common factor؟ It's easy. يلا 12 make the tree diagram. 12 is what by what equals 12. اي حاجه بقى، قول لي بقى 2 by 6، قول لي 3 by 4. ما تقولش 1 by 12 لان ال1 دوت دلوقتي مش برايم نمبر، ده بشتغل على برايم نمبرز. طيب ال 12 مين by مين؟ ممكن اشتغل على 2 by 6 وال 6 equals 2 by 3. طيب ال 9 it's 3 times 3. يبقى ال common between them are repeated here and here it's 3. So the greatest common factor it's only 3. The value of the expression 4 times 3x plus 1 at x equals 1. The value it's easy. هنعمل ايه يا مستر؟ كل اللي هنعمله بس هعمل replace x with 1. يبقى كأنها كده 4 times 3 by 1 it's 3 plus 1. طب 3 plus 1 equals what? 4. 4 by 4 equals 16. If 4x equals 20. لو ال 4x عندنا equals ايه؟ 20. Then 5x equals what? طيب ال 4x equals 20 يبقى ال 1x بكام يا مستر؟ ال 1x بقى لوحدها هتبقى ب 5 لان 20 divided 4 equals 5. طيب 5x لو ال 1x ب 5 يبقى ال 5x بكام؟ يبقى 5 by 5 equals 25. The next question. The opposite of negative 3 and a half. الopposite يا ولادي بس مجرد نعمل ايه؟ change دي sign اللي هي تكون 3 and a half. وساعات ممكن يضحك عليك في الاكزام ويكتبها لك على شكل fraction. انت تروح عامل له 3 by 2 6 plus 1 7 اللي هي برضه ممكن نكتبها على الشيب الثاني اسمه 7 over 2. ممكن تجي لك بشكل التشوز كده او كده. طب the LCM of 4 and 2. طيب ال LCM لل 4 اول حاجه نشتغل على 4 هي 2 by 2 وال 2 هي اصلا ايه؟ برايم نمبر بتفضل 2 زي ما هي. ولما احب اجيب ال LCM بنعمل multiply لكل النمبرز تحت اللي هي 2 by 2 4 by 2 equals 8. The next one in the equation 2270 divided 4 equals 567 remainder 2. مين هو الديفيدند؟ الديفيدند is the first number divided by divisor equals a quotient and here it's a remainder. The next one the coefficient in the algebraic expression 5x plus 3. مين هو الcoefficient يا مستر؟ بيكون هو النمبر beside مين؟ beside x اللي هو ال 5. The number of integers between negative 2 and 4. يعني عاوز يعرف how many integers. ادي negative 2 وادي ال 4. يلا نعد اللي ما بينهم negative 1 0 1 2 3. How many numbers between them? 1 2 3 4 5 numbers. The smallest counting number. مين هو ال smallest counting number is؟ برافو عليكم. smallest counting number is 1. Nader saved XLE and his father gave him 6 pounds so he will have x plus 6. هو في الأول معاه x وبعد اداله كمان 6 يبقى معاه ايه؟ sum of them. The smallest solution of inequality k greater than or negative 3. طيب النمبرز الأكبر من negative 3 اللي هم negative 2 negative 1 0 1 2 but we have here a sign of equals. this sign معناه ان احنا بناخد النيجاتيف 3 كمان معانا يبقى the smallest number is negative 3. The ordered pair which satisfy the rule y equals x plus 3 is ordered pair يا ولاد يعني النمبرز تبع الاكس والواي. فقلنا هنا لو بدلنا الاكس ب 1 يبقى الواي هتطلع بكام؟ So if we replace x with 1 so 1 plus 3 it's 4 so y it will be 4. 4 squared minus 3 times 1 plus 5. يبقى نبدأ بمين؟ أول حاجة بنبدأ ب الباور. So 4 squared it will be 16 minus 3 by 1 plus 5. Then the next step
we'll make multiply. So 16 minus 3 plus 5. Then make subtraction first. So it will be 13 plus 5. That it will be, bravo عليكم, equals 18. In the rule y equals 4x, if x equals 1.3m, then y equals what? So we replace here x with 1.3m. Okay, so we will do 4 times 1.3 and m at the same. Okay, type. Then we start to make multiply. 4 by 3, 12, 2 carry up 1. 4 by 1, it's 4, and 1, it's 5. So the answer, it will be 5.2m. So we'll write here 5.2m. The next question, if x over 2 equals 3, then 3x equals what? طيب لما يكون ال x over 2 equals 3 هنعمل ايه يا مستر؟ فبقول له طيب لو انا عندي ال x over 2 equals 3, then x equals, so we will do 2 by 3 first, so x equals 6, لأن 6 divided 2 هي اللي ب 3. طب أنا بعدها عاوز أجيب 3x equals what? So I will do 3 by 6 اللي هي تطلع معانا equals 18. The next, 10 less a number. So how can we write 10 less a number? So we can write 10 minus x minus y minus any letter. Okay? The best subset of 3 is counting number, لأن 3 أصلا كانت موجودة في أول حاجة، كانت موجودة في الإيه؟ في counting numbers. The next question, the type of statistical questions are. إيه هي مستر بقى type of statistical questions اللي بتيجي عندنا؟ فبقول له types عندنا 2 types. Number 1 اللي هي numerical data, numerical. والsecond one اللي احنا بنسميها إيه؟ categorical data, categorical data. يبقى احنا كده عندنا 2 types of data. numerical اللي هي اي حاجه بنعملها represent with number، والcategorical اي حاجه بنمثلها ب letters. احنا قلنا numerical اللي هو اي حاجه بالنمبرز، مثلا على الايج بتاعك، الهايت، الويت، النمبر اوف بوكس. اما الcategorical data اي حاجه بالletters زي your color، الفيفورite sport and so on. The next one, the independent variable in the equation y equals x plus 2 is what? طالما قال لك يا مستر اندبندنت، فالاندبندنت دايما بيكون اللتر اللي موجود جوه الايكويشن اللي هو بيكون الاكس، واللي بره دوت اللي هو بيكون ايكوال دوت اللي بيكون سميه ايه؟ dependent variable. In the opposite figure histogram, the class interval having the least frequency. Which one of them is the least? So the least one is this interval. That is the interval. It's a 40 to 49. The next one, the absolute value of negative 4, it will be 4. So 4 plus 12, it will be 16. The next equation, 1600 divided by 25 equals 64. So the divisor is 25. The average of the value 10 plus 10, 10, 10, 10 is what? So to get the average, we will do here 10 plus 10 plus 10 plus 10 divided by 4. So the average from here, it will be 10 plus 10 plus 10 plus 10, it's 40 divided 4. So the answer, it will be 10. If the sum of 7 numbers is 49، بيقول لك لو انت معاك 7 numbers يبقى النمبرز بتاعتنا كلها 7 numbers is 49. The sum of them is 49. So what is the mean? احنا عارفين ان المين equals ايه؟ equals sum of the numbers divided by how many numbers? So 49 divided 7 equals 7. طيب the greatest common factor of 4 and 9. The greatest common factor between 4 and 9, it will be مين شاطر يقول لي؟ فبقول له طيب ال 4 وال 9، ال 4 عندنا هي 2 by 2 right؟ طيب وال 9 عندنا هي مين؟ فبقول له ال 9 عندنا هي 3 by 3. يا مستر دول كده بنسميهم ايه؟ relatively prime number، لان الكومن فاكتور ما بينهم هيكون هو مين؟ هو بس ال 1. يبقى ال greatest common factor عندهم هو مين؟ هو ال 1. The next one, the mean of the following. ازاي يا مستر بنجيب المين؟ فبقول له حاجه سهله جدا. كل اللي احنا بنعمله هنا عشان نجيب المين بنعمل بلس للنمبرز ديت اللي هي 9 بلس 11 بلس 20 بلس 15 بلس 5 divided by how many numbers؟
1 2 3 4 5 يبقى معانا 5 number. 9 and 11 20 20 and 20 40 40 and 20 60 60 divided 5 it will be 60 divided 5 برافو عليكم equals 12. The next one is the better measure of center for data with no outlier. طالما ما عنديش outlier يبقى يفضل دايما نستخدم الايه المين، اما لو في outlier ممكن نروح للميديان. The next one the mode of the opposite data. الداتا اللي قدامنا ديت اللي احنا شايفينها دي المود بتاعتها اللي هو which number is repeated، فزي ما احنا شايفين ان الدوتس الاكتر عند نمبر مين 14. طيب from the opposite bar graph the number of students who didn't prefer yellow، يبقى احنا هنشيل النمبر بتاعت اليلو من الموضوع وهنجيب بقيه النمبرز كام اللي هم 6 and 5 and 4. So 6 plus 5 plus 4 equals 15 students don't prefer yellow. The next one 3 squared plus 4 divided by 13. 3 squared it's 9. 9 plus 4 it will be 13. So 13 divided 13 equals 1. In the next one, in the opposite box plot, the range equals what? الرينج هنا اللي هو أكبر نمبر عندنا الماكسيموم اللي هو ال 8 والمينيموم عندنا اللي هو ال 1. So we will do 8 minus 1 it will be 7. يبقى دايما البوكس بلوت بنجيب الماكسيموم والمينيموم نعمل لهم ايه؟ subtract. The next one if 50 is the greatest number of data. لو انا عندي ال 50 هو ال greatest والرينج عندنا ب 10 يبقى انا المينيموم مش عارفه وطلع الرينج عندنا ب 10 يبقى what is the smallest number. فبنسأل نفسنا 50 minus what equals 10 هتقول لي على طول اللي هي 40 لان 50 minus 40 هي اللي equals 10. طيب the mode of the data. طيب المود عندنا يا مستر اللي هو ايه؟ which number is repeated more. طيب عندنا هنا ال 4 repeated 1 2 3 4. ال 4 repeated 4 times. في حاجة تانية غير repeated؟ ال 7 بس repeated 2 times بس. يبقى المود عندنا هيكون ال 4 because 4 is the most repeated number. طب the greatest negative integer مين هو أكبر integer عندنا يا مستر في النيجاتيف؟ فنقول له negative 1. The next one is questions. الاسي questions يا مستر هنا بتتكلم معايا على questions بتعمل فيها الستبس. مهم جدا تعمل في الستبس عشان تاخد الماركس بتاعتك عليها. لما يقول لك a merchant paid 5,160 to buy 24 boxes of mango. Find the price of each box. It's easy, only we will do 5,160 divided by 24. Then we'll start to make the long division. So 51 divided by 24 it's 2 because 2 by 24 it's 48. Then make minus, it will be remainder 3 and put 6. So 36 divided 24 it's 1, that will be 24, make minus. So 6 minus 4 it's 2 and here it's 1. Then put 0. 120 divided 24 it's 5. So 5 by 24 it will be 120. So the answer it will be 215 LE. The next question, find the greatest common factor of 12 and 18 by using two methods. طب سهلة خالص. احنا ممكن نشتغل على ال 12 كده ونقول له ان ال 12 عندنا هي what by what equals 12. فيقول لي يا مستر ممكن نقول 2 by 6 وال 6 ديت هتكون 2 by 3. يبقى ال 12 عندنا كده equals 2 by 2 by 3. And 18 it will be what by what? It's 3 by 6 and the 6 it will be 2 by 3. So 18 equals في 2 في 2 اهي وهنا write 3 under 3 and here it's another 3. Then we'll start to find so the greatest common factor that which number is repeated up and down. It will be 2 and 3. So we'll write 2 by 3 equals 6. And about LCM, how can we find it? We'll take from each column one number. So we'll write 2 by 2 by 3 by 3. It will be 4 by 9 equals 36. طيب what is the second method يا مستر؟ اللي هو ممكن نعمل الايه؟ التو اوفالز اللي عندنا اللي هو بنكتب هنا 12 وال 18 والنمبر الريبيتد هنا وهنا برضو اللي هي 2 و 3 write it inside. Okay, and here it's 2 and here it's 3. So the greatest common factor also it's 2 by 3 اللي هي 6 والتانية تبقى 2 by 2 by 3 by 3 اللي هي equals 36. The next one,
Lara has 24 pens and 16 rules. She wants to put them in groups. يبقى 16 rulers here. She wants to put them in groups. What is the greatest number of groups? What is the greatest number of groups that can be made so that each group had the same number of items? This is the first question. How many pens will be in each group? في كم pen in each group? How many rulers will be in each group? And write the expression type. First one, you have the two numbers, it's 24 and 16. So first we start to make factorization. 24 we can write it's 3 by 8. 8 here it's 2 by 2 by 2. And about 16 it will be 2 by 8 and 8 it will be 2 by 2 by 2. So the numbers here of 24 it will be 2 by 2 by 2 by 3, and 16 it will be 2 by 2 by 2 by 2. It's outside. So the greatest common factor from here it will be 2 by 2 by 2. That this number it's repeated up and down. It will be 8. Okay. طيب انا كده جبت greatest common factor. هو عاوز يجيب ايه اول حاجه؟ what is the greatest number of group that can be made. يبقى the greatest number of groups is the question number 1. The greatest number it will be 8. This is A. I can make 8 groups. طيب number 2, the number of pens in each one. The question number 2, how many pens will be in each group. طيب البنز فين اللي هم 24. انا لما اعمل منهم 8 جروب يبقى يتبقى معايا ايه؟ 3 pens in each group. So it will be 3 pens in each group. طيب question 3, how many rules will be in each group. الرولرز اللي هي second number اللي هو 16. لما ناخد منهم 8 as a common factor, so it will be here 2. So it will be 2 in each group. يعني ايه يا مستر الكلام ده؟ يعني لو عملت لهم كده اوفل وكتبت هنا البنز وكتبت هنا الرولر، هتلاقي جوه هنا اللي هي ال 8 اللي هي 2 by 2 by 2، وهتلاقي عندك البنز هنا اللي هي 3. يبقى في each group لازم يكون عندك 3 pens in each one، وفي الرولرز هيكون معاك 2 rulers in each one of them. And the expression, this is the fourth question here, this is the last one. The fourth question he asked you here to find the expression, so we will do 8 times 3 plus 2, that it will be 8 by 3 plus 8 by 2. يبقى ده لو طلب منك الاكسبريشن بتكتبه معاك بالشكل دوت. The next one. Amin paid 3,936 LE to buy 24 boxes of chocolate. Find the price of each, so we will do divide. So we start to make the long division. 3,936 divided by 24. So first it's 1, that it will be 24, make minus 15, then put 3, so it will be here 6. 6 by 4, 24, 4 carry up 2. 6 by 2, it's a 12, and 2, it will be 14, make minus. Here it's a 9, then put 6 down. 96 divided 24, it will be 4, because 4 by 4, it's 16, 6 carry up 1, and the 4 by 2, it's 8, and the 1, it's a 9. So there is no remainder, and the answer, it will be 164 LE. The next question. Samir ate 1/4 of the cake and Saif ate 1/3 of the same cake. How much of the cake has been eaten? So we will do 1/4 plus 1/3. It will be, so first we must make the same denominator. So right here by 3 up and down, and here do by 4 up and down. So it will be 3/12, and here 4/12, that it will be 7/12. That if you divide this cake into 12 parts, so they 8 has 7 parts. The next one. Find the greatest common factor and the least common multiple of 35 and 42. Type, it's easy. So 35 and 42, how can we do it? First, 35, it will be 5 by 7. So we can write it in the Venn diagram like that. And here 42, it's a 6 by 7. And this 6, it will be 2 by 3. So a common factor between them here and here, it's a 7. Here 35, it will be 5 here. And about 42, you have here 2 and 3. So by using Venn diagram، يعني لازم يا مستر ترسم الفين diagram. طب بعد ما رسمناه تيجي تقول له كده يبقى greatest common factor عندك هو repeated number, it's a 7, and the least common multiple it will be
5 by 7 by 2 by 3. 5 by 2 it's 10. 10 by 7 it's 70. By 3 it will be 210. The next one, arrange the following integers from least to greatest. طيب يلا بينا نعمل لهم arrange from least to greatest. مين أصغر نمبر عندنا هنا يا مستر؟ نيجاتيف 6 0 نيجاتيف 4 4 نيجاتيف 7 3. أصغر نمبر عندنا يكون هو نيجاتيف 7 then نيجاتيف 6 then نيجاتيف 4 then 0. برافو عليكم. وبعدين ال 3 وبعدين ال 4. يبقى دايما لما بقول لك least to the greatest تبدا دايما بالنيجاتيف نمبر. دايما النمبر الكبير في النيجاتيف اللي هو يعتبر الصغير بالنسبه لنا اللي هو نيجاتيف 7 ده اصغر حاجه عندنا. طب the second one 7 نيجاتيف 7 نيجاتيف 3 نيجاتيف 5 11 نيجاتيف 11. So we'll start first with negative 11 then negative 7 then negative 5 then negative 3 then 7 then 11. The next question, right? Subset or not subset. طيب subset يعني الست ديت جواها ولا لا؟ فالset of counting number والset of rational number. طبعا counting number subset من rational number. طيب تمام. natural number والcounting فبقول له لا not subset لان natural اكبر من counting. natural ايه؟ اكبر من counting. اما لو opposite counting ونatural كنا نقول ايوه counting ايه؟ subset. طب الريشنال نمبر وانتجر برضه هنقول عليها نوت سبست. ليه يا مستر نوت سبست؟ عشان خاطر برضه ايه الراشنال اكبر من الانتجر نمبر لان الراشنال فيها الفراكشن. طيب اما الانتجر هي بس كلها ايه البوزيتيف نمبر والنيجاتيف نمبر. تمام. The set of integer is what of set of rational number. الانتجر دايما بيكون ايه subset of the integer of the rational number. يبقى الانتجر subset of rational number. تمام. Right belongs or doesn't belong. 0 to set of rational number. يا ترى الزيرو تبع الريشنال ولا لا؟ فبقول له ايوه it's belong to rational numbers. طيب النيجاتيف 7 absolute اللي هي 7 تبع الناتشرال فبقول له ايوه هي كمان belongs. The next one 2 and a half to set of integer طالما فيها fraction يبقى not belong to the integer. طيب يبقى احنا زي ما احنا عارفين يا حبايبي ان انا عندي الكاونتنج نمبر ديت بتكون اول حاجه بعد الكاونتنج اللي هي فيها ايه 1 2 3 4 and so on. يجي بعدها الناتشرال نمبر. الناتشرال نمبر بتبقى هي النمبر بتاعت الكاونتنج اللي كان بنزود عليها اكسترا الزيرو. تمام. طيب يجي بعدها مين اللي هم الانتجر. الانتجر اللي هم الكاونتنج والناتشرال لكن بتزود عليهم النيجاتيف نمبرز. تمام. طيب لكن زي ما هي معاها برضو الناتشرال كاونتنج زي ما هم. يجي بعد كده مين اخر واحده عندنا اللي هي الريشنال نمبر. الريشنال نمبر نفس كل اللي في انتجر لكن بتزود معانا كمان الايه الفراكشن والديسيمال نمبر. طيب ال 15 اوفر 3 يا ترى موجوده جوه الكاونتنج نمبر فبقول له بالراحه ال 15 اوفر 3 اصلا هي ايكوالز 5. يبقى 15 اوفر 3 15 ديفايدد 3 ايكوالز 5 وال5 دوت ايوه belongs to the counting number. The next يلا بينا نشتغل على question less than greater than or equal. يا ترى مين هنا greatest النيجاتيف 3 ولا النيجاتيف 7؟ طبعا عندنا النيجاتيف 3 اكبر من النيجاتيف 7. طب 4 and a half و5 طبعا ال5 هي الجريتست. نيجاتيف هاف و 0 فبقول له 0 هو اللي اكبر. طب لو معانا نيجاتيف 7 اوفر 5 ونيجاتيف 1 and 2 اوفر 5 طبعا دول بيكونوا equal لان قلنا 1 by 5 5 plus 2 it will be 7. طب 0.4 ولا نيجاتيف نمبر؟ اكيد البوزيتيف نمبر بيكون هو الاكبر على طول. طب لو معانا نيجاتيف 12 و نيجاتيف 4 مين اكبر النيجاتيف 12 ولا النيجاتيف 4؟ اكيد طبعا النيجاتيف 4. طب اللي بعده معانا 0 ونيجاتيف 2 فالزيرو كده بيكون اكبر. معانا 2.5 و 2.47 so 2.5 is the greatest. The next question find the two rational numbers lying between 2.4 and 2.5. اتفقت معاك في الفيديو اللي فات لو انت ما شفتوش ارجع شوفه. وقبل ما تكمل الفيديو يا ريت تعمل لايك دلوقتي عشان خاطر كمان يوصل المشاهدات لناس كتير جدا من اصحابك. لو انا معايا 2.4 و 2.5 محتاج منك ان انت بس تعمل اكسترا زيرو هنا وهنا فيبقى النمبر اسمه 2.40 و 2.50. من حاجه دلوقتي تجيب ريشنال نمبرز كتير ما بينهم اللي هو زي 2.41 2.42 2.43 and so on. اكتب اي عدد من الريشنال نمبر اللي انت عاوزه. طب لو انا معايا يا مستر زي فراكشن نيجاتيف 3 اوفر 5 ونيجاتيف 1 اوفر 2 هعمل ايه؟ بقول لك اول حاجه لازم تخليهم سيم دينومينيتور. طب نخليهم ازاي سيم دينومينيتور؟ ان انا باجي اقول له كده ادي النيجاتيف 3 اوفر 5
والنيجاتيف 1 over 2 هنعمل هنا وهنا by 2 up and down, وهير I will do by 5 up and down. So it will be negative 6 over 10 and here negative 5 over 10. طب كويس، وبعدين زود zeros عند النمبرز كلها up and down، يبقى هنا بقت negative 50 over 100 negative 60 over 100. اقدر اقول له between them negative 51 over 100 negative 52 over 100 negative 53 over 100 and so on. The next question, arrange the following number from the greatest to least. طيب معانا 3 negative 7 over half 5 over 2 3 and a quarter 0 and negative 11. لما اجي اعملهم greatest to least يبقى نشتغل على البوزيتيف وبعد كده النيجاتيف اللي هم negative 11 ونيجاتيف 7 over 2. 7 divided 2 هتبقى كام يا مستر؟ تقريبا 3 and a half. طيب يبقى خلاص احنا عرفنا ترتيب النيجاتيف مع بعض. الصغير اصغر واحده فيهم هتبقى نيجاتيف 11 واللي قبلها على طول هي نيجاتيف 7 over 2. طيب وبالنسبه لي البوزيتيف نمبر كده كده 0 في الميدل. فاضل عندي 3 وال5 over 2 وال3 and a quarter. طيب ال5 over 2 لو عملنا 5 divided 2 هتطلع معاك كام يا مستر؟ تطلع معايا 2 and a half. طيب يبقى 5 لو عملنا لها divide يطلع معاك 2 and a half. لما نيجي نعمل لهم order بقى from the greatest، اكبر واحده فيهم من 3 ولا 3 quarter؟ فبقول له لا 3 quarter هي الاكبر، تيجي بعدها 3 وبعدها مين؟ 5 over 2. In the next question, in a lab, there are two freezers at different temperature to preserve meat. Freezer A is -1 and freezer B is -5. What integer is greater? يا ترى مين greater -1 ولا -5؟ طبعا -1 is a greater. طب which temperature is colder؟ colder أكيد هيكون عندنا مين؟ أكيد هنقول -5. طيب ليه يا مستر -5 it's colder؟ طبعا انتوا عارفين دوت من الساينس، لان طبعا كل ما التمبريتشر عندنا ايه becomes decrease so it will be colder and -5 it's smaller than -1. طيب the next question, write numerical expression or algebraic expression. طيب ازاي يا مستر هنعرف ان دوت numerical expression او algebraic؟ مثلا لو جينا شفنا letter A 5 3 plus 4 numerical يعني يبقى كله number، algebraic يبقى لازم يكون فيها letter. طيب 5 and 3 plus 4 دوت كده بنسميها ايه؟ numerical expression. طيب لو 2m minus 3 هنا في letter كده بقت algebraic expression. طيب 5 minus x plus 3y طالما شفنا فيها letter كده بقت algebraic expression. 4 plus 5 minus 3 plus 1 so this one it's numerical expression. Order the number from greatest to least. طيب ممكن الاول نعمل تشينج للنمبر ديت كلها نخليها مثلا ديسيمال نمبر، فنيجاتيف 7 اوفر 10 هتكون نيجاتيف 0.7. طب و3 اوفر 5 عشان تكون ديسيمال لازم الاول نخلي الدينومينيتور عندنا يكون 10 or 100 or 1000 so it will be 6 over 10. عملنا times 2 up and down so it will be 0.6. يبقى السكند 3 over 5 it will be 0.6 ومعانا 0.4. طيب نيجاتيف 4 over 5 هتكون كام؟ اللي make also by 2 up and down so it will be negative 8 over 10 that it will be negative 0.8. طيب خلاص تعالى بقى نرتبهم from greatest. مين اكبر واحد فيهم؟ اكيد حاجه في البوزيتيف. البوزيتيف عندنا 3 over 5 و 0.4. 3 over 5 it's 0.6 والثانيه 0.4 يبقى اكيد الاول مين؟ 3 over 5 وبعديها 0.4 وبعدين يجي الزيرو in the middle وبعدين نروح للنيجاتيف. هنا نيجاتيف 0.7 وهنا نيجاتيف 0.8 يبقى اكيد النيجاتيف 0.7 هتكون الاول وبعدين النيجاتيف 0.8 اللي هي نيجاتيف 4 over 5. The next, from the opposite Venn diagram complete the value of m is what? What is the value of m؟ الام هنا احنا نعمل multiply للايه؟ الفيرست اوفل اللي هو 3 by 3 9 by 2 it's 18. طيب what is the value of n؟ ال value of n عندنا هتكون 2 by ال value of n inside here. طيب احنا عندنا النمبرز ايه؟ 2 by 5 times n equal 70 لان هو النمبر outside 70. طب 2 by 5 10 10 by what equal 70 تبقى ال n هنا بكام؟ ب 7. طيب the next one the greatest common factor it is the number in the middle that's here 2 and the least common multiple it's 3 times 3 times 2 times 5 times n والn قلنا عليها ب 7. طيب 2 by 5 10 10 by 7 70 و 3 by 3 9 so 9 times 70 it will be 630.
The next question. Ahmed ate X sandwiches and his father ate 6 sandwiches. If the price of each sandwich is £5, write the algebraic expression to find the cost of all sandwich. طيب. About the old sandwich that Ahmed ate it and his father, so it will be X plus 6. This is the total sandwich. Multiplying by each sandwich with 5, so the answer it will be 5x plus 30, and 5 by x and 5 times 6. The next one, evaluate the algebraic expression 34 plus b times 4 squared divided 2 at b equals 6. So we replace here b with 6, then we start to solve it. So it will be 34 plus 6 times 4 squared, it's 16, and the 16 divided 2, it will be 8. Then 6 times 8, it's a 48, so 34 plus 48. 8 plus 4, 12, 2 carry up 1, and 4 plus 4 equals 8. So the answer, it will be 82. طيب, use the order. خلي بالك الستبس ديت, it's very important to write it in the exam. It's very important. في الايسي question لازم تكتب الستبس بتاعتك. طيب, letter B, use the order of operation exponent to simplify. طب نيجي نعمل simplify نبدأ من مين الأول؟ قال لي يا مستر start with the bracket 17 minus 11, it will be, برافو عليكم, it will be 6 plus 3 times. The second step بنعمل ايه؟ بنعمل الباور. So 2 power of 4, يعني 2 by 2 4 by 2 8 by 2 16 divided by 2 power of 3, it's 8. Then the next step, multiply or divide. طيب يبقى 6 at the same plus 3 by 16, it will be 48 divided 8. Then نعمل يا مستر بلس الأول divide الأول؟ No, we do divide first. 48 divided 8, it will be 6. So 6 plus 6 equals 12. From the opposite Venn diagram, the value of x, a value of x, or value of this number of the first oval, that's 7 times 2 times 5, it will be 70. The value of y, this is the second oval, that's 2 by 5, it's 10. By 3, it's 30. By 2, it will be 60. What's the greatest common factor? It is a number in the middle, that's 2 by 5 equals 10. And the least common multiple, it is 7 times 2 times 5 times 3 times 2. 2 by 5, it's 10. 3 by 2, it's 6. So 6 by 10, 60. By 7, so 6 by 7, 42. And 0, this 4, 10. So the answer, it will be 420. The next question, solve each of the following equation. لو أنا معايا x plus 5 equals 17. So what is the answer of x? X here equals 17 minus 5. It will be 12. The next one, minus it change into plus. So x equals 15 plus 7. That it will be 22. The next one, 9x equals 63. So it will be divided by 9 here and here. So x, it will be 7. طيب here, this one we will make multiply. لأن هي divide, y divided 4 equals 7. So we'll do multiply. 4 by 7, it will be 28. The next, use the order of mathematical operation to simplify. نبدأ مين الأول؟ number 1, start with the bracket. بعدين الايه؟ الباور. طيب يبقى أنا عندي هنا في البراكت دوت الباور عندنا 3 power 2 9 minus 1 plus 8 divided by 6 minus 4 اللي هي بكام يا مستر؟ اللي هي ب 2. طب 9 minus 1 بكام؟ ب 8. و 8 by 5 it's 40. So 40 plus 8 divided 2, it will be, يلا بينا نعمل الديفايد. يبقى 8 divided 2 equals 4. So 40 plus 4 equals 44. The next question, name 2 solutions of each inequality. طبعا عايزين نطلع 2 solutions. X greater than 4. So give me any 2 numbers greater than 4. So we can write 5, 6, 7, and so on. طب x is smaller than or equal negative 1 or equal negative 1. So we can take negative 1 in the any number smaller than negative 1. خلي بالك مش 0, it's negative 2. Take care. طب x is smaller than 0, it's a negative 1 and a negative 2. طيب x greater than or equals 5. So we can take 5 and 6, 5, 7, 8, 9. Any 2 numbers you can write it. The next question. A hotel consists of 180 rooms divided into sum equals floor divided into. So we will do 180 divided into
every floor has 15 rooms, so find the number of floors. So when we do 180 divided by 15, so first we start with 1. 1 times 15, it's 15, make minus, then put 0 down, so 30 divided 15, it will be 12. So the answer, it will be 12. The next, solve each of the following. طيب معانا يا مستر x minus 4 equal absolute value of negative 2. عرفنا يا ولاد في الفيديو دوت والفيديو اللي فات ان absolute value of negative 2 it will be 2 and the minus change into plus, so x equals 2 plus 4, that it will be 6. The next, x divided 5 equals 7, divided change into multiply, so 7 by 5 equals 35. لو الفيديو ده بيساعدك في الشرح ساعدني انت كمان واعمل لايك واعمل شير لاصحابك عشان هم كمان يستفيدوا زي ما انت استفدت. شكرا لكل واحد فيكم عمل لايك. يلا بينا نكمل الكويستشن الجديد. Complete the table which satisfy the equation y equals 3x plus 1 and represent it. طيب ساعات يا مستر يديني equation زي كده ويقول لي find the ordered pair، ان انت تكتب ordered pair من دماغك، او يقول لك اعمل لي drawing، فلازم تعمل ايه table زي دوت. انت لازم تعمل التيبل عشان تعرف تعمل لها جراف، او ممكن يقول لك find the ordered pair. الاوردرد بير يا اولاد اللي هو بيبقى 2 numbers الاكس والواي، هو مديك الاكس يقول لك استخدم الاكس ب 0 و1 و2، فاقول له شكرا انت اديتني كده. طب لو ما اديتنيش اكتب الاكس باي نمبرز من مخي انا عاوزهم. Then we start with y. y equals 3x, x with 0, so 3 times 0 plus 1. 3 by 0, it's 0 plus 1, so it will be 1. So the ordered pair, it will be 0 and 1. The second, 3 times 1 plus 1. So I replace x with 1, so 3 by 1, 3 plus 1, it will be 4. So it will be 1 and 4. The next one, it's a 3 times 2 plus 1. So 3 times 2 is 6 plus 1, so it will be 7. So the next point, it's 2 and 7. How can we draw? أول حاجة بترسم هنا x axis, and the second one here we will do y axis. Start to write the numbers 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Then we start 0 with 1, 1 and 4, 2 and 7. يا ولاد drawing بتاعك pencil and ruler. pencil ruler ترسم اللاين دوت اللي هو تعمل عليه x، واللاين التاني اللي هو الواي اكسس، وبعد ما تعمل ال 3 بوينت تعمل بينهم هترسم ما بينهم pencil and ruler عشان تطلع ايه؟ لاين مظبوط عندك، يطلع معاك ايه؟ 1 لاين. تمام. يبقى drawing سهل جدا، محتاج فيك تركز. ممكن هو يقول لك هات لي انت الاوردرد بير، خلاص فهمنا ازاي نجيب الاوردرد بير. تاخد اي نمبر للاكس تعمل بيه سبستيوت، هتجيب النمبر بتاعت الواي بتاعتك، وده كده الاوردرد بير. دايما الاوردرد بير يكون الفيرست نمبر is x and the second number is y. The next question. Identify which questions are statistical and which questions are not statistical. Okay. طيب الاستاتستيكال يا مستر يعني تبع الاستاتستيك داتا عندنا، ومين فيهم نوت statistical مش تبع الاستاتستيكال داتا اصلا. طيب the first, how many books do the student in the class read per year. طيب يبقى انا كده محتاج اعمل ايه؟ محتاج اعمل شغل statistics. ليه يا مستر؟ لان انا محتاج اشوف الستودنتس اللي عندي كام واحد بيقرا 1 بوك، كام واحد بيقرا 2 بوكس، كام واحد بيقرا 3 بوكس and so on في خلال ال 1 year، وابدا اعمل لهم بقى اما ايه بوكس بلوت او اي حاجه من الحاجات دي كلها، فدي تعتبر ايه؟ تبع الاستاتستيكال داتا. طيب do you like the color yellow؟ هو بيسألك question do you like the color yellow yes or no، فده question yes or no اصلا ملوش دعوه تبع الاستاتستيك، فاقول له دوت ايه not statistical data. what is the name of your school؟ كمان بيسألك على اسم مدرستك، ايه علاقته بالاستاتستيك؟ statistic يعني حاجه فيها ردود كتيره هقدر ان انا اجيب له ايه؟ اقدر ان اعمل لهم counting، لكن what is the name of your school so it's not statistical data. طيب what do the students of 6th grade prefer to eat for each lunch؟ بيفضلوا ايه بقى ياكلوه grade 6؟ فهبدا اسال، هيبدا الطلبه يجاوب، ناس تقول لك تاكل ميت، ناس تشيكن، ناس رايس، ناس مش عارف ايه، هنلاقي كذا واحد بيحب الرايس كذا واحد بيحب التشيكن، هتبص لنفسي عملت ايه؟ شغل statistical data. يبقى دايما الاستاتستيكال بتكون باجابات هتلاقي فيها ايه؟ تعرف تعمل لها كاونتنج لنمبرز كتير، اما النوت statistical بتبقى اجابات زي يس اور نو، واتس يور نيم، حاجات زي كده بتبقى اجابه مباشره على طول ما فيهاش خيارات كتيره. The next 5, find the 5 number summary of the following numbers and draw the box plot. طيب عشان تجيب اللي هم ال 5 values دول، فبقول له والله ده question سهل جدا،
كل اللي انا محتاجه فيك ان انت تعرفه ايه هو، ان الفايف نمبرز عندنا مين هم اسمهم المينيمم والماكسيمم. بعد ما تجيب المينيمم والماكسيمم بتجيب الايه، اللور كوارتايل والابر كوارتايل والميديان. تمام. طيب يلا بينا نبدا. اول حاجه نعملها ايه يا مستر؟ لازم اتاكد ان الاوردر بتاعنا مظبوط، يعني النمبر دي arrange in ascending or descending. ايوه 4 5 7 10 12 13 14 16 18. طيب اوكي تمام. طيب اول حاجه نروح نجيبها مين؟ هو المينيمم نمبر. بقول له المينيمم نمبر اللي هو اصغر نمبر عندنا هو ال4. طيب والسكند الماكسيمم نمبر. الماكسيمم نمبر عندنا اللي هي الايه، ال18. طيب the next one هنجيب مين بعد كده؟ هنجيب الميديان. الميديان how many numbers ها؟ 1 2 3 4. يبقى فضل معانا number in the middle so it will be 12. طيب افرض يا مستر ما فضلش نمبر واحد، فضل 2 numbers هعمل لهم بلس divided 2. طيب بعد ما جبت ال 12 ده برسم عليه لاين لان هو 1 نمبر، بقسم الفريق دوت ل 2 halves. الفيرست الاولاني ده بجيب منه اللور كوارتايل والسكند بنجيب منه الايه، الابر كوارتايل. so the lower quartile نيجي من الجروب ده نقول كده ايه first second. ده فضل 2 middle number in the middle so we will do 5 plus 7 divided 2 so it will be 12 divided 2 it will be 6. طيب والابر كوارتايل هنا كمان في 4 numbers اللي هم 13 14 16 18، يعني 12 ولا بدخلها تبع دول ولا تبع دول. تمام تمام. يبقى الابر كوارتايل it will be 2 number in the middle اللي هم ال 14 plus 16 divided 2 so it will be 30 divided 2 that it will be 15. The next question يا مستر معلش قال لك كمان draw the box plot. سهله جدا بقى البوكس بلوت اهي. ناخد النمبرز عندنا ادي 4 5 7 10 12 13 14 16 18. طيب تمام. ادي المينيمم نمبر عندنا اللي هي مين؟ عند ال 14. والماكسيمم نمبر عندنا اللي هي مين؟ ال 18. طيب واللور كوارتايل عند ال 6 يبقى دي 6 هنا اهي اهو ادي اللور كوارتايل. والابر كوارتايل عند ال 15. ال 15 in the middle here. خلاص تمام. وفين الميديان؟ قال الميديان عند نمبر 12. ودول كده نعمل لهم بوكس وبقيه النمبر زي ما هي كده. تمام. يلا بينا نروح على الايه، الكويستشن اللي بعده. from the opposite box plot complete. مين the minimum value؟ المينيمم فاليو اللي هو هنا ده اللي هو 10 11 12 so it will be 11. والماكسيمم فاليو here it will be 23. what is the median؟ الميديان هنا اللي هي ال 18. طيب وده lower quartile. مين اللور كوارتايل عندنا هنا؟ اللور كوارتايل هنا يا مستر اللي هي 13. طيب والابر كوارتايل اللي هي 21. The next question label each question with the type of graph that would display the answer best. طيب انا معايا هنا 3 حاجات دوت بلوت بوكس بلوت هيستوجرام. يسالك شويه questions وانت من خلالهم بتجاوب مين احسن تقدر تستخدمه. The shape shows individual data. انهي شيب فيهم من الدوت والبوكس والهيستوجرام بيبين لك كل داتا فيهم لوحدها. فبقول له الشيب اللي بيبين كده عندي اللي هو مين؟ الدوت بلوت ده شور. طيب البوكس بتبقى بوكس بيبين لك بس المينيمم والماكسيمم ميديان، يعني ما بتورينيش كل الداتا. والهيستوجرام نفس النظام. طيب ده الشيب شوز ذا ميديان. الشيب اللي هقدر اطلع منه الميديان قال لي طبيعي ممكن اطلع من الدوت بلوت عادي خالص. والتاني اللي اقدر اطلع منه برضه هو مين؟ البوكس بلوت. قال لي هما الاثنين اقدر اطلع منهم الميديان. تمام تمام. طيب ده الشيب شوز لور كوارتايل. مين اللي اقدر اطلع منه اللور كوارتايل بكل سهوله؟ قال لي البوكس بلوت. نقدر نطلع منه مين؟ اللور كوارتايل. تمام تمام. طيب the shape shows gaps and cluster. بيكون في ما بينهم gaps وكلاستر. طبعا ده بيكون اللي هو الايه؟ الدوت بلوت. الجابس والكلاستر اللي هو كلاستر بيكونوا متجمعين جنب بعض، والجابس بتلاقي ما بين البوتس دي والدوتس اللي هنا بتلاقي ما بينهم جابس، والكلاستر تلاقيهم كلهم حوالين بعض متجمعين. فده بيكون برضو فين؟ في الدوت بلوت. letter E the shape shows the number of all individual data. الشيب اللي اطلع منه النمبر بتاعت all individual طبعا اقدر اطلعه من الهيستوجرام بكل سهوله، وكمان اقدر اطلعه كمان من الدوت بلوت. اقدر اعد في الدوت بلوت how many data you have it. الهيستوجرام برضو اقدر اعمل بلس للفريكوانسيز اللي عندك وتقدر تطلع التوتال بتاعنا. طب the shape doesn't show the 5 number summary. هو هيكون الهيستوجرام، لان الهيستوجرام مستحيل اقدر اطلع منه لوحده، طلع منه المينيمم والماكسيمم واللور والابر والكلام ده كله. فبقول له ايه؟ ان ما يظهرش عند الفايف نمبر سمري هو مين؟ هو الهيستوجرام شور. طيب والدوت بلوت كمان يا مستر؟ طبعا اللي بيظهر معايا الفايف نمبر على طول هو الايه؟ البوكس
plot. تمام. The next one, if Giovanni earns 200 LE and 150 LE and 250 LE from his salary, find the mean earning. طيب find the mean، المين كل يا ولاد اللي احنا بنجيبه هنا اقول له كده المين equals 200 plus 150 plus 250 divided by 3. So it will be 250 and 150, it will be 400 plus 200 600 divided 3, so 6 divided 3 it will be 200. خلي بالكم المين ديت ممكن تجي لي بيسألني find the mean أو find the balance or find the average، كمان أي واحدة من دول find الfair، كمان كلمة fair okay it's okay with you برضه بيكون كل دوت معناها إيه؟ find the mean. طيب the next one, the following table show the marks of a group of students in an exam. Use a suitable interval. لازم استخدم الانترفال to make the histogram. طيب الانترفال بقى استخدم اي انترفال مناسب ليك، يعني مثلا ممكن اعملها ايه 1 2، ممكن استخدم بقى اي انترفال مناسب لينا وابدا اشتغل ايه عليه. طيب انا ممكن اشتغل مثلا على 4، يعني مثلا ايه 1 to 4 5 to 8 then from 6 to plus 4 it will be 12 then from 13 to 16 okay then from 17 till 20. يبقى انا استخدمت كده الانترفال عادي خالص اهو، وممكن ابدا اروح اعمل له ايه تيبل. طب التيبل بنعمل فيه ايه بعد ما عملت الانترفال؟ ببدا اطلع هنا بقى الفريكوانسي نمبر. طيب from 1 to 4 الفريكوانسي بتاعتهم 1 plus 2 3 plus 3 equals 6. The second from 5 to 8 يبقى 1 plus 1 2 plus 3 2 plus 3 equals 5. The next one from 10 to 12 it's 3 plus 1 4 plus 2 it will be 6 again. طيب بعدين from 14 to أو from 13 to 16 اللي هم 4 plus 2 6 plus 5 it's 11. Then from 17 to 20 2 plus 3 5 plus 4 9 plus 2 it's 11. Then we start to make the graph. طب ممكن يا مستر دي بس ولا ممكن حاجة تاني؟ لا ممكن أعمل جراف مثلا from 1 to 2 from 3 to 4 from 5 to 6 ينفع. ممكن أشتغل عليها 5 5 5 يعني from 1 to 5 وبعدين من 6 ل 10 وبعدين من 11 ل 15 وفروم 16 to 20 ينفع برضه ينفع مفيش مشكلة خالص. كل دي انترفلز ممكن تستخدمها. طيب لما باجي أشتغل عليها بقى بعمل على اللاين اللي تحت دوت اللي هو الايه السيتس اللي موجودة عندك اللي هي الانترفل. طيب وهنا في النمبرز نبدأ نشتغل على الايه على الفريكوانسي. مين الفريكوانسي اللي بشتغل عليها بقى؟ قال لي ما بشتغلش على دول، بشتغل على النمبرز الجديده اللي معايا هنا اهو. طيب معايا 6 5 6 11 11 فقال لي احسن حاجه عشان الدروينج ده صغير ممكن نعملها ايه increase by 2 increase by 2 يعني مثلا نكتب هنا 2 2 4 6 8 10 12 لان انا اكبر حاجه عندي 11 فاحنا ممكن نعملها لغايه 12 وتبقى كويسه جدا. طيب first interval هنبدا نكتبها هنا اهو from 1 to 4. الانترفال اللي بعده from 5 to 8 then to 6 to 12 then 13 to 16 then 17 to 20. يلا بينا نطلع from 1 to 4 go up to 6 او يلا يا مستر نطلع من هنا لغايه ال 6 اهي. okay then I go to the next one from 5 to 8 يلا بينا نطلع لغايه ال 5 ادي ال 5 in the middle between 4 and 6 then 6 to 12 we go up to 6 again ننزل على اللي بعدها كده اهو then the next to 11 from between 10 and 12 ونطلع اللي بعدها بعد كده هي كمان تكون 11 زيها بالظبط. The next question use the order of mathematical operations to simplify. طيب تاني اهو يا مستر بنعمل مين؟ طبعا نخلص البارنثيز الاول يا البراكت الاول. طب البراكت جواه باور يبقى هنعمل الباور الاول يبقى نقول له كده 40 minus 5 times 3 باور 2 اللي هي 9. طب 9 minus 7 يعني equals 2 plus 5 by 2 equals ادي 40 minus 5 by 2 10 plus 5 by 2 it's 10. يلا بينا نعمل السبتراكشن بعد كده plus 40 minus 10 it's 30 plus 10 so the answer it will be 40. The next question by using the following dot plot what is the best measure of central tendency then find it. طيب بصوا بقى يا حبايبي افضل حاجه هنا اقدر استخدمها طالما في outlier في الدوت بلوت يبقى افضل حاجه نستخدمها هي الميديان طالما في ايه outlier. طب لو ما فيش outlier ومتجنبه جنب
يبقى برضو median. طيب امتى تكون مين؟ امتى هنستخدم المين؟ في حاله ان هي متوزعه توزيع عشوائي. يعني ايه يا مستر؟ يعني there is no symmetry. لو انت مش فاكر موضوع السيمتري والمين والميديان، معلش ارجع للفيديو بتاع يونت 7 تاني، اسمع بس اخر حاجه عندنا هتفتكر موضوع تاني الايه؟ السيمتري وازاي كنا بنعملها. تمام. طيب تعال نشوف هنا اهو هنطلع ايه الميديان ازاي. الميديان انا كده عندي ان اوردر ادي ال 5 وبعدين 12 then 13 then 14 4 times. Okay. تمام. First with the first, second with the second, third with the third, fourth with the fourth, fifth with the fifth. So 13 plus 13 divided 2, it will be 13. طيب بص معايا بقى، هراجع لك عليها بسرعه موضوع اللي هي امتى نستخدم المين وامتى نستخدم الميديان وامتى ممكن نستخدمهم هما الاثنين. بس لو مش فاكرها تاني هترجع للفيديو في يونت 7 ليسون 3 هتبدا تشوفها وتلاقي عليها questions examples هتفهمها بسرعه جدا. ليه؟ ممكن تجي لك عليها question تشوز في الاكزام، دي مهمه جدا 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 وخلي بالك منها. طيب ايه هي يا مستر تاني؟ الدروينج عندي بستخدم فيه حاجه من الاثنين، الجراف اللي هيجي لي بلاين بلوت زي كده، فممكن استخدم فيه حاجه من الاثنين، يا ميديان يا مين. هعرف الفرق بينهم ازاي؟ قال لي الميديان لو لقيت ان الدوتس كلها مايله في اتجاه واحد زي كده يبقى ده كده ممكن نستخدم الميديان. او الكيس الثانيه ان انا عندي اوتلاير، او ان هم تلاقيهم كلهم رايحين جايين كده اهو وتلاقي الدوتس نازله، ده كده عامل زي الدوت بلوت بالشكل ده، ده برضه هنستخدم فيه ايه؟ ميديان. طيب تمام، يبقى ده كده حاله الميديان. طيب حاله الايه اللي ممكن مين او ميديان؟ تلاقي نفسك لو رسمت لاين في النص تلاقيه بقى عامل سيمتري، يعني تلاقي مثلا لو هنا في 3 دوتس تلاقي بعدها 3 دوتس، لو هنا في 2 دوتس تلاقي 2 دوتس، تلاقي بعدها لو في 4 دوتس تلاقي هنا برضه في بعدها 4 دوتس، فتلاقي ان في سيمتري. اول ما تلاقي في سيمتري في الموضوع ان الرايت هو الليفت بالظبط بنفس الدوتس، تقول له انا ممكن استخدم المين او الميديان. اقدر استخدم المين او الايه؟ الميديان. يعني لو جبت المين او جبت الميديان عادي خالص يطلع نفس الانسر عندنا وتطلع الدنيا ايه؟ جميله حلوه جدا. طيب يبقى انا عرفت الميديان لو متجمعين في جنب واحد او في اوتلاير عندنا يبقى ده الافضل الميديان. اول ما الاقي اوتلاير ابعد عن المين خالص. طيب الحاجه الثالثه بقى امتى تكون مين بس؟ هقول له بقى ان كيس ان هي مش بنفس الشكل ده ولا بالشكل ده ولا هي سيمتري. يعني ايه؟ يعني الاقي مثلا ايه 3 دوتس هنا اهو وتلاقي 2 دوتس هنا وهنا مثلا 1 دوت وهنا تانيين ايه 3 دوتس وتلاقي هنا 3 دوتس، فتبص تلاقيهم متفرقين، فما تيجي ترسم لاين ما تلاقيش الرايت والليفت زي بعض، فده كده بقول له طالما randomly يبقى المين is better to use it، بس بشرط ما يكونش فيها ايه؟ outlier. طيب the next question، تعالى بقى نمسح الكلام دوت عشان نبدا نشتغل. If the median of the values k plus 1, k plus 2, k plus 5, k plus 4 and k plus 3 where k is a positive integer is 13 find the value of k. فبقول له طيب دي عشان نعملها اول حاجه لازم اعمل الاوردر اللي هو ايه بقى؟ اللي هو هنكتب كده k plus 1, k plus 2, k plus 3, k plus 4, k plus 5. مهم جدا يا مستر الاوردر ده؟ طبعا مهم جدا، لازم اعمل الاوردر بتاعنا. وبعدين بنقول كده الفيرست with the first, second with the second and we have this number in the middle اللي هي k plus 3. طب k plus 3 هو مدينا بكام؟ ب 13، يبقى k plus 3 equals 13، يبقى what is the value of k؟ تطلع معانا ال k هنا بكام؟ ب 10. يبقى مهم جدا اول ما تسمع كلمه median تجيب الايه؟ number in the middle اللي هو لو كنا جبناها بالرول هنكتب ايه؟ n plus 1 over 2. n اللي هو numbers of the how many data you have؟ you have 5 datas plus 1 اللي هم 6 divided 2 فيطلع معايا الثيرد. يبقى الاوردر اوف ذا median هنا اللي هو كام؟ الثيرد. The next from the opposite Venn diagram complete the greatest common factor هي مين؟ هقول له هي 3 وال least common multiple اللي هي 2 by 3 by 5 اللي هي تطلع معانا equals 30. طب the value of x and y، الفاليو عندنا الاكس اللي هي 6 والواي عندنا اللي هي 15، يبقى لما اعمل لهم بلس 15 بلس 6 يطلعوا معانا كام؟ 21. The next question by using the opposite dot plot find the median, the mode, the range. طيب عشان نجيب الميديان والمود والرينج، اول حاجه طبعا المود اسهل واحده فيهم، مين اكتر نمبر ريبيتد؟ فاقول له اكتر نمبر ريبيتد هو مين؟ هي ال 13. تمام. طيب الرينج عشان نجيبها، الرينج اللي هو the maximum minus the minimum، so 17 minus 10 equals 7، so 17 minus 10 equals 7. طيب the median، يلا ممكن نعمل cancel first, second with the second, third with the third, fourth with the fourth. then يلا البوينت اللي بعدها، وادي كمان واحدة اهي، وادي كمان بوينت مع البوينت اللي هنا. طيب يلا نعمل كانسل واحد مع واحد، ادي كمان بوينت مع كمان بوينت،
وادي بوينت مع بوينت، اتبقى معانا 2 بوينت اللي هم 13 و13، اعمل لهم بلس ديفايدد 2، سو 13 بلس 13 ديفايدد 2 اللي هي تطلع معانا برضو equals what؟ equals 13. يبقى انا عرفت اجيب الميديا. مش عارف تجيبها بالشكل ده، اكتب النمبر زي ما هي وابدا اعمل الايه؟ الكانسل. تمام؟ تمام. او عد النمبر شوف هم ايفن ولا اود. لو ايفن يبقى التو نمبرز اللي فين؟ في الميدل. تو نمبرز اللي فين؟ في الميدل. تمام؟ تمام. يعني مثلا طلعوا معاك وليكن مثلا 26 نمبرز، يبقى تعمل 26 ديفايد 2 عشان ده ايفن نمبر، يبقى يطلع ايه النمبر اللي في الميدل وليكن اللي هو 13، يبقى تاخد ده واللي بعده مثلا. تمام كده؟ تمام. يبقى هناخد نمبر اللي هو 13 و14 مع بعض ونعمل لهم بلس ديفايدد 2. تمام كده يا حبايبي؟ يبقى احنا كده فهمنا الميديان ازاي نجيبه، والمود ازاي نجيبه، المود which number is repeated، ادي كمان الرينج. يبقى احنا كده خدنا افكار بسيطه وسريعه. لو في حاجه مش فاكرها ممكن ترجع للليسون تاني، اصلا هتلاقي فيه ايه اكسرسايز كتيره على الليسون بوينت اللي انت مش فاهمها. كده نكون حبايبي خلصنا revision. Thanks a lot for your watching. See you ان شاء الله in the new video. بالتوفيق كلكم يا رب، كلنا ان شاء الله نجيب الفول مارك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.